انا اريد اناشد الوالد على مود زوجه ثانية، لان امي عندها خطيه سكر وضغط وما ظلت وياها وحده. احنا كلنا عزلنا. هسه هنا راح نختلف انا وياك. لا، ليش تختلف؟ يعني متزوج وابنك هسه جاي بالطريق السادس، يعني عندك ست جهال. اي والله عندي خطية. جهال. الخاطر والدتي ما حد يعين. يا عيني، مرتك ام من هي؟ مرتي. انت ابو من؟ ابو غيث. ابو غيث، ام غيث ايش بيها؟ ما بيها كل قصور. اللي عاد ليش تتزوج؟ بعد عزلنا البيت بوحدنا، نريد لنا وحده للوالده تظل بالبيت ويا الوالد. شوفوا، يعزل ياخذ مرته بيت وحدها وعلى مود زوجته الثانية تكون يم والد. اي والله، بس كون بتحلال، يعني يكون الصون امي اهم شيء. انت متاكد تريد الثاني؟ والله متاكد، ومن قناتكم انا. يا جماعة الخير، دا تشوفون؟ والله سيادة الوالد ابو محمد ما يقصر هو، بس المشكلة هم يحب زوجتي حيل. زين، انت متاكد انه بعد 3 ايام ترجع للعماره وزوجتك راح تقول لك ايه عادي؟ لا عادي، هي هلا بي، ترحب بي، ام غيث ما تقصر. هي من نوع اللي ما تقصر، بس اذا تتزوج عليها الثانية شلون تريدها تصير؟ ما اظن تحكي، ما لها شغل، تعزني.